السلام عليكم، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وكلكم مزيانين. اليوم غادي نهضروا على واحد البروغرام يلاه شفتو غير في الديبي هذا ديال نوفمبر ديال نوفو برانزويك. دايرين واحد البلاتفورم دو ريكروتمون وكانوا طالبين بزاف فريمون راه لي سيكتور كاملين، يعني فينانس، لادمينستراسيون، اللوجيستيك، الانفيرميري. كانوا طالبين بزاف. هادشي شفتو البارح، ان فيت شفتو البارح، والبارح جوست دخلت عاوتاني باش نشوف لي زانفورماسيون شنو كاين فيهم باش نقد لكم لا فيديو. ايوا اليوم دخلت زعما باش زعما نعطيكم لو لين ونقول لكم شنو داكشي كاين وكلشي. كنلقى بلي هادوك لي سيكتور كاملين اللي كانوا فينانس ولا لانفيرميري ولا هذا كلشي طار، ما بقاوش. وكانوا هما داروا هاد لو بروغرام هذا ديال هاد هاد البلاتفورم ديال الريكروتمون. غير انا قلت لكم غير في نوفمبر، سكيفي الناس راه تيقلبوا هذا اون فوا لقاو وما عندهاش اون دات ليميت. دونك اون فوا وقيلا تيجمعوا داك لو نومبر اللي هو خاصهم صافي كي اريتاو لو ريكروتمون. الوغ دخلت عاوتاني اليوم كما قلت لكم، ما لقيتش كاع لي كاتيجوري اولا لي زومبلوا اللي هما كانوا افون. لقيت جوست اللي هما في اللوجيستيك، اللي مثلا لي شوفور اولا اللي يخدموا في اللوجيستيك. ولقيت اوسي الناس ديال اللي تيخدموا في الغابات. دونك هادو هما لي دو سيكتور اللي مازالين. وكما قلت لكم راه ما فيهاش اون دات ليميت، كيف هما تيجمعوا ان نومبر ولا وصل هذاك لو نومبر صافي كيجمعوا ويطويو. كما قلت لكم انا هي البارح دخلت ولقيت هذوك لي بوست اي تو. دابا هاد العشيه ما كان حتى شي حاجه. الوغ غادي نخلي لكم ان شاء الله في لا بار دو ديسكريبسيون نخلي لكم في لا بار دو ديسكريبسيون لو سيت باش تدخلوا الناس اللي هما يا اما نتوما اللي عندكم مثلا اون اكسبيريونس ما تقلش على عام في السوقان ديال الرموكات. المهم هذاك الشيء ديال البوالوغ، ولا كنتو مثلا في هذاك الشيء ديال المياه والغابات. المهم انا ما كان زعما ما عرفتش شنو هما لي بوست، ولكن يكون ليا داك الشيء ديال المياه والغابات. يا اما نتوما يا اما الا كتعرفوا شي واحد قول له دغيا يمشيو يتسجلوا. نخلي لكم لو لين، راه ما تيطلبوش بزاف. كما قلت لكم غير تكون عندكم قل من عام، لا ماشي قل من عام، يعني اقل حاجه عام، يعني من عام الفوق ديال الاكسبيريونس. وماشي ضروري دوز امتحان ديال اللغه، ماشي ضروري يكون عندك مثلا الفلوس ولا شي حاجه. دونك اون فوا كتصيفط لهم لو سي في بالفورما كنديان ويعجبهم، راه هما غادي يعيطوا ليك. اوكي غادي دوز لونتروتيان. الا نجحتي فيه ان شاء الله راه غادي يعطيوك هذاك لو كونطرا، هي اللي كتدفع بها الفيزا. دونك راه ما كاين حتى شي حاجه اخرى بعدا. عندك يمشي يكذب عليكم شي واحد يقول لكم انا عطوني 7000 دولار ولا 8000 دولار ولا 10000 دولار ونجيب لكم كونطرا، راه هي الكذوب، راه ما كاينش من هادشي هذا كامل. هنايا الدوله كتعطي لي زومبلوا غراتوي، يعني كتمشي عند مثلا دوك لي زاجونس دو ريكروتمون اللي كاين في المغرب ولا في الجزائر ولا في تونس ولا في لا فرنسا ولا فين ما كان. وهما يعني الريكروتور المشغل هو اللي تيخلص هادوك لي زاجونس. راه ماشي نتايا عندكم شي واحد يجي ويطلب لكم الفلوس يقول لكم انا غنجيب لكم كونطرا، راه ما كايناش. من الاحسن دخلوا. انا با مال دو فوا كنت نقولها للناس اللي تيهضروا معايا اون بريفي، دخلوا لو سيت ديال الانترنت، سواء سي اي سي او مثلا لو سيت ديال نيو برانزويك او ديال كيبيك او لونتاريو، وديروا نتوما راسكم هذوك لي ديمارش ديالكم. راه ما تحتاجوش غير يكونوا عندكم لي دوكيومون وتكونوا تعرفوا الفرنسي او لونجلي، راه ما تحتاجوش حتى شي واحد يعاونكم. هي نتوما سيروا وحطوا هذاك الشيء وبقاو متبعين الخطوات وحده ورا وحده صافي تتساليو وساينوا. غير هما في الغوتور زعما باش يجاوبوكم تياخذوا شي شويه د الوقت. دونك ما تكاسلوش تقول لك انا نمشي ندير شي نعطي نشوف شي اجونس ولا ندير هذا. احسن ديروا داكشي راسكم وصافي. الوغ فاش غادي تدخلوا لهذاك لو سيت اللي غنخلي لكم في لا بار دو ديسكريبسيون، غتبقاو غادي لي زيتاب، ولكن كونوا اكيدين وسور من لي زانفورماسيون اللي كتحطوا فيهم، حيت راه ما يمكنش ترجعوا باك، ما يمكنش ترجعوا ليتاب اللي قبل. يعني خص فريمون لي زانفورماسيون يكونوا كوريكت.
والسي في فورما كنديان غير ديرها في جوجل اولا ديريها في جوجل راه غيعطيك لي موديل. المهم هو ما تيكونش فيه لاج وما كتكونش فيه التصويره، كتجي كدير لادريس ديالك والايميل ديالك والتليفون. باش كتبدا ماشي بحال حنا في المغرب كنبداو بالقرايه، لا هما هنايا تيبداو بالاكسبيريونس بروفيسيونيل، شنو الخدامي ديالك. ابخي عاد دير لي زيتود، ابخي في الاخر عاد دير شنو كيعجبك، واش كتعجبك القرايه، كيعجبك السفر، كيعجبك هادي. المهم نتوما وبلا تصويره بلا لاج ما ديروش هادو، غير المهم غير دخلوا لجوجل وديروا فورما سي في فورما كنديان راه غادي يعطيكم لي موديل اللي هما نورمالمون مطلوبين. دونك اسمحي لي بواحد البنت سميتها كوثر، اسمحي لي بزاف. انا كنت فاش كنت شفت هاد لوفر هادي ديال نيو برانزويك راه كانوا طالبين ميم النيرسز اللي هما لي زانفيرميير، وكنت صيفط لك قلت لك راه غادي نصيفط لك لو ليون. صيفطت لكم فات البارح ولكن واقيلا من البارح كانوا طيروا داكشي ما بقاش، ما صافي جمعوا ان نمبر ديفيني وما بقاوش. دونك اختي سمحي لي الا انا لقيت شي حاجه اخرى راه بيان سور غنعاود نصيفط لك. سينو حتى نتيا غير بقاي دائما ردي البال لهاد لو سيت هذا، راه تيبداو يحطوا ما تيعلموش، يعني غير لقيتي كتكونسلتي هكذايا ولا الا جاتك الهضر. المهم راه دافو ما تيعلموش، كيخصك دائما تبقى تدخل وتشيكي وشوف شنو داكشي كاين. دونك بالنسبه لي كاكاوتار بوغ لي زانفيرميير راه ما تسدات لا دوموند. دونك بقاو كيما قلت لكم غير ديال الترونسبور اللي هما دوك الشوفريه اللي زعما تيسوقوا رموكات وداكشي والناس ديال الغابات. وبالنسبه لي شوفور ما تخافوش، راه زعما يقول شي واحد على حسب طريق الثلج وداكشي راه كلشي تيكون ايكيبي، الطريق تكون مزيانه كاصلا تينظفوها وداكشي من الثلج. الواحد غير يرد بالو صافي راه ما غيكون حتى شي حاجه. الو فاش غتسمعوا هاد لا فيديو هادي سيروا دغيا اللي هو في لو ميم دومين اولا اللي عنده الناس كيديروا لو ميم دومين يمشيو دغيا يتونغيستراو. راه فريمون تيطيروا. انا ما فهمتش والله ما فهمتش. انا البارح شايفاه وجايه باش نجمع اليوم لي زانفورماسيون باش نعمل لكم هاد لا فيديو هادي، في الاخر ما كنلقى كلشي طار، كاين جوست هذوك ديال ترونسبور. هذا ما كان هاد النهار هذا جوست فيديو دغيا. وبوغ نيو برانزويك راه سي اون بروفانس لي زوينه، راه كيما قلت لكم انا كنت دافعه في الاول بوغ لو بروغرام ديالها، ولكن انا ما سهليش الله فيها، ما لقيتش الخدمه. باغ كونطخ كيما قلت لكم كاينين دي جون اللي مشاو. انا كنت مشيت لها في 2017 ما كانتش عامره بزاف بلي زغاب، وعجبتني فيها لا بلاج، الناس ظريفين. عرفتي كتكون بعيد هكا ويجي مثلا شي واحد هكا كيبتسم معاك وهذا حتى يقول لك جود مورنينغ ولا هاو ار يو ولا شي. المهم فريمون لي جون سون ايبر جونتي. كان الامان اون فيت كان ماشي كاين الامان الصراحه. ما تخاف من والو، راه تخرج تمشى في 11 الليل 12 الليل وحده الصباح ما كاينش اللي يهضر معاك. كنهضر لكم على 2017. اي بوغ باش نطيح الكاميرا اي بوغ دابا ما نكذبش عليكم ما عرفتش حيت ما مشيت لهاش، ولكن الناس اللي فيها اللي زعما من على ليبوك فاش كنت في 2017 كنت لقيت دي جون معايا نيس كانوا في طنجة، حتى هما مشاو ايميغراسيون نيو برانزويك وشراو دارهم تماك، ودابا راهم كاينين تما خدامين بخير عجبهم الحال، ما بغيش يخرجوا منها. دونك نيو برانزويك فريمون زوينه بزاف. ان شاء الله الا كتب راه نقدر نمشي ليها وندير لكم واحد لا فيديو تماك جوست بور سافوار كيفاش عامله. هي واخا اون بروفانس اللي هي صغيره ولكن فريمون زوينه ادورابل. فيها الطبيعه بزاف، فيها البحر، فيها الناس ظريفين كما كنقول لكم. ودابا حيت لي زغاب لي فرونكو زعما جاو لها بزاف، دونك كتلقى الحاجات اللي هما حالات، تلقى المساجد، يعني فريمون لا بروفانس تبدلات. واحد لا غومارك كان داك الساعه الكرا والشرا ديال الديور كانوا رخاصين بزاف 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 بزاف، يعني $200,000 راه تجيب لك دار مضخمه زوينه. الوغ كي دابا مع الناس مع الكوفيد والناس بداو يخدموا من الديور، لا بلوبار ماشي لا بلوبار زعما كاينه واحد لو بورسونتاج دي جون اللي هما مثلا صافي ديسيداو باش انهم يخدموا دائما من الدار، مشاو وتانستالو في نوفو برانزويك. لا شوز اللي خلات مثلا
الديور سوا الكرا سوا البيع يعلاو بزاف، ماشي يعلاو بزاف، ماشي بالقدر ديال لونتاريو، ولكن المهم تزاد شي شويه الثمن، ما بقاش كيما قبل. هذا ما كان. يلا انا نحط لكم لا فيديو تو دو سويت، راه ما نعمل ني مونتاج ني غيان دو تو، قبلوا الفيديو كما هو كما هي. بغيتكم لا ستارت فريمون يعني بسرعه دخلوا لو سيت وبارطاجيوه مع الناس ديالكم من عاد كتعرفوا دي جون اللي هما عندهم هادشي هذا، وتسجلوا. والله يسهل عليكم، والله يحن عليكم، والله يحن علينا كاملين ويسهل علينا. واللي كيتسنى البي ار ديالو يا ربي يا ربي فهاد النهار هذا تجيلو دغيا واللي دفع له دوسي ديالو فيها شويه لاطونت، مي المهم اون فان دو كونطرا تجي دونك ما تقلقوش. وهذا ما كان. وبغيت نعاود نوصيكم عاوتاني ما يطلب منكم حتى شي حد الفلوس، ما تعطيو حتى شي حد الفلوس. دخلوا نتوما لراسكم وديروا المسائل لراسكم، تسجلوا لراسكم، حطوا لي دوكيومون لراسكم، ما تحتاجوا المساعده ديال حتى شي واحد. اوكي يلا تهلاو في راسكم وكنبغيكم، وما تنساوش لايك وسبسكرايب و داكشي يلا تهلاو في راسكم، و على بروشين فيديو ان شاء الله. اي جو vous embrasse. Bisous, bye bye.